السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس اليوم. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على لي برونون بيرسونيل سوجي، الضمائر الشخصية، ضمائر الفاعل. أول حاجة غادي نشوفوا شنو هو ان برونون، شنو هما لي برونون بيرسونيل سوجي وإمتى كنستعملوهم. غادي نبداو بلو برونون. C'est un mot qui remplace un nom ou un groupe nominal. إذا الضمير أو لو برونون هو واحد الكلمة كنستعملوها باش كنعوض واحد الاسم في الجملة لتفادي التكرار. إذا كان هذاك الكلمة أو هذاك الاسم اللي في الجملة كان فاعل يعني السوجي، كنستعمل هاد لي برونون اللي غنشوفو في هذا الدرس إن شاء الله، يعني لي برونون بيرسونيل سوجي، ضمائر الفاعل. وإلا كان هذاك الاسم في الجملة مفعول به كنستعمل لي برونون كومبليمون دوبجي سواء ديريكت أو انديريكت. هاد الضمائر ديال المفعول به ان شاء الله غادي نشوفوها في درس اخر. نبداو بلي برونون بيرسونيل سوجي يعني ضمائر الفاعل. جو انا، tu انت او انت تقال للمذكر وللمؤنث. il هو الغائب مفرد مذكر. elle هي مؤنث مفرد. ان عندها نفس المعنى ديال il يعني الفعل اللي كيجي من وراء ان في لا كونجيغيزون ديالو هو نفسه كياخذ لا كونجيغيزون فاش كيكون مع il، ولكن في المعنى ديالها في الكلام كتعني نحن. نو نحن، فو انتم، il هم يعني جمع مذكر، وهنا elle هن جمع مؤنث. اذا هادو في اللغه الفرنسيه هاد لي برونون هذا راه كيتسمى برونون واحد، il elle on كيتسموا يعني ضمير الغائب. بالنسبه لجو كتسمى لا بروميير بيرسون du singulier، tu la deuxième personne du singulier، la troisième personne du singulier. يعني هادو كلهم كنستعملوهم للمفرد، انا انت هو. بالنسبة nous la première personne du pluriel، vous la deuxième personne du pluriel، il et elle la troisième personne du pluriel. يعني هادو في الجمع وهادو مفرد، أنا أنت هو، نحن أنتم هم. بالنسبه لا كونجيغيزون اذا كانت عندنا مثلا ديال لو فيرب، الا كانت عندي جو مثلا في جو، الا كان الفعل يعني بادي بفوايل كما شفنا في واحد الدرس لي فوايل هما او اي او يو ايغريك و ا، هادو هما لي فوايل. يعني الا كان لو فيرب بادي بشي فوايل من هاد لي فوايل كنحيد او وكندير apostrophe. بحال مثلا envoyer، envoyer مثلا envoie اللي غنبغي نصرف كنقول j'envoie، حيت envoyer بادي بفوايل كنحيد لا فوايل الاول ديال جو وكندير apostrophe. بالنسبه لهاد لي برونون يعني الا كانت عندي لا فراز عاديه او يعني جمله مثبته بحال مثلا أحمد مثلا mange une pomme، مثلا أحمد يأكل تفاحة. هنا أحمد هو لو سوجي هو الفاعل، mange هو لو فيرب، une pomme يعني كومبليمون مفعول به. إذا هنا بغيت نعوض الفاعل ببرونون خاصني نشوف النوع ديالو هو مفرد مذكر. إذا غندير il، il mange une pomme. هذا هو الدور ديال لي برونون، يعني كنعوض به الفاعل. اذا هنا غادي الان غادي نشوفوا واحد التطبيق قصير حول الاستعمال ديال هاد الضمائر الفاعل. غنواصلوا الدرس ديالنا بهذا التطبيق. اذا كيف ما كتشوفوا معايا عندي 7 ديال الجمل، غادي نحيدوا لو سوجي وغادي نرومبلاسيه ب
ان برونون يعني بضمير من لي برونون بيرسونيل سوجي اللي شفنا. لو شا اي مالاد، القط مريض. اذا هنايا فين هو لو سوجي؟ لو سوجي دائما كيف ما قلنا الفاعل هو اللي كتكون باديه به لا فراز، هو لو شا هو الفاعل يعني هو لو سوجي. غادي اول حاجه الا بغيت ندير في بلاصتو برونون خاصني نشوف النوع ديالو. لو شا هو يعني مفرد مذكر، مفرد مذكر. اشنو غادي ندير؟ مفرد مذكر غادي ندير il. il est malade، هو مريض. الجملة التالية la chatte est contente، القطة فرحة. هنايا فين هو لو سوجي؟ هو لا شات. النوع ديالها هو مفرد مؤنث، مفرد مؤنث غادي ندير ال. مفرد مفرد مؤنث. الجملة الثالثة أمين va à l'école، يعني أمين ذهب إلى المدرسة. فين هو لو سوجي؟ هو أمين. شنو هو النوع ديالو؟ هو مفرد مذكر، مفرد مذكر غادي ندير il. لا فراز الموالية سلمى range sa chambre، يعني سلمى ترتب غرفتها. فين هو لو سوجي؟ هو سلمى. غادي شنو النوع ديالها؟ هي مؤنث مفرد، مؤنث مفرد غادي ندير elle. elle range sa chambre. الجملة الخامسة mes amis، هنا درت لا ليزون، mes amis sont contents، يعني أصدقائي فرحون. هنا أصدقائي أول حاجة هي جمع، واش مفرد واش مذكر أو لا مؤنث؟ هي مذكر حيت ما كايناش هنا أو حدائي، ما كايناش أو ديال فيمينا. إذا ميزامي هي جمع مذكر. جمع مذكر شنو غادي ندير؟ غادي ندير il avec s، يعني هم يعني للجمع. الجملة السادسة mon ami est présente، هنا درت لا ليزون mon ami يعني صديقتي est présente يعني حاضرة، صديقتي حاضرة. هنايا mon ami شنو هي؟ هي مفرد واحد ومؤنث يعني فيمينا كاينه او. اذا مفرد مؤنث اش غادي ندير؟ مفرد مؤنث غادي ندير elle est présente. mes amis هنا لا ليزون كذلك mes amis vont à la plage، يعني أصدقائي ذهبوا إلى الشاطئ. هنايا mes amis أول حاجة هي جمع يعني من اس، وثاني حاجة هي مؤنث. علاش مؤنث؟ حيت كاين عندنا او حدائي يعني صديقاتي. إذا mes amis هي جمع مؤنث، جمع مؤنث غادي ندير elle. إذا هذا هو التطبيق ديالنا. إذا كخلاصة ديال الدرس، كخلاصة الدرس كيف ما قلنا لي برونون بيرسونيل سوجي هما جو، tu، il، elle، nous، vous، il، elle. هاد لي برونون بيرسونيل سوجي كنا الدور ديالهم هو أننا كنعوضوا بهم الفاعل في الجملة. إذا إلا كان الفاعل في الجملة يعني مفرد مذكر كنستعمل il يعني هو، ولا كانت مفرد مؤنث كنستعمل elle هي. إلا كان جمع يعني جمع مذكر كنستعمل il هم. إلا كان جمع مؤنث كنستعمل elle. أما إذا كان الاسم في الجملة هو مفعول به خاصني نستعمل لي برونون كومبليمون دوبجي سواء ديريكت او انديريكت. هذا هو الدرس ان شاء الله، هذا هو الموضوع ديال الدرس الجاي ان شاء الله غيكون على الضمائر المفعول به، يعني اللي كتعوض المفعول به في الجمله. الا استفدتوا من الدرس بارطاجوه مع الاصدقاء ديالكم،
وما تبخلوش بالاشتراكات ديالكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله اي جديد، وبالسلام عليكم حتى الفيديو جديد.